النهارده الحلقة الثانية من سلسلة حلقات أسرار القرين. في الحلقة الثانية هنتكلم عن السبب الثاني من أسباب نشط القرين المؤذي. احنا اتكلمنا في الحلقة الأولانية هم 3 أسباب. السبب الأول اللي هو البعد عن ذكر الله، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين. اتكلمنا وشرحناها ووضعنا طريقة للتحصين للشخص الطبيعي اللي ما بيشتكيش من القرين ازاي يحصن نفسه، وحطينا علاج لحالة القرين النشط ولكن بحالة عادية، يعني مش حالة يعني نقول شديدة او حالة شرسة من نشاط القرين، لا الحالة العادية. النهاردة هنتكلم عن السبب الثاني من اسباب نشاط القرين، وهو اسباب بتعتمد على حاجات نفسيه او صدمات بيتعرض ليها الانسان في حياته. وفي السبب الثالث ده اللي هنتكلم عليه في الحلقه اللي جايه ان شاء الله، اللي هو الفراغ والعين والحسد. بيكون من اشد الاسباب القاصمه لنشاط القرين في حياه الانسان، ودي بتكون من اشد الحالات اللي بتحتاج علاج متخصص هنشرحها بالتفصيل. طبعا الحلقه الثانيه اللي احنا بنتكلم فيها النهارده عن اسباب نشاط القرين، اللي هي الاسباب النفسيه اللي هي بتبتدي بالاصابه اللي هي بتكون الحاله المتوسطه في نشاط القرين. طيب بتحصل ازاي؟ اول حاله فيها بتبدا ينشط فيها القرين مع الانسان، الحالات النفسيه، فقدان شخص عزيز، يعني زي وفاه شخص عزيز او مقرب ليك في حياتك، وفاه صديق، وفاه زوج او زوجه، وفاه الوالد او الوالده. دي حالات طبعا فيها الانسان لما بيتعرض ليها بتخلي الانسان بيدخل في حاله يعني بيفقد فيها ايمانه، او بتكون درجه تركيزه ودرجه العقيده عنده بتتعرض لاهتزاز. خلاص انسان متعود عليه في حياتك دايما باستمرار بتلاقيه سابك وخلاص انت بقيت لوحدك. فطبعا الحاله دي لما بيدخل فيها الشخص بيبقى عامل زي ما يكون طفل مجرد من اي حمايه اي شخص يقدر يخطفه او يعتدي عليه، زي يعني لقمه سائغه للقرين في الحاله دي. طبعا هم هنرجع تاني للنقطه اللي اتكلمنا في الحلقه الاولانيه، اللي هي يعني هم بالاصل مسلطين علينا وخاضعين لحكم ابليس مباشره. وطبعا هذا الشيء مش هيحصل الا الحكمه من الله عز وجل عشان يميز مننا الخبيث من الطيب. الخبيث اللي هو بينساق ورا الشهوات وورا الوساوس والقرين والشياطين، والطيب اللي هو يكافح نفسه ويحارب النفس ويحارب الشيطان ويتقرب الى الله عز وجل. تمام. الحلقه الاولانيه هتلاقوا الرابط بتاعها بيظهر قدامكم فوق دلوقتي في الفيديو، تقدروا تضغطوا عليها عشان ما يفوتكوش الشرح الاولاني، لان في حاجات من الحلقه اللي احنا بنتكلم فيها النهارده مبنيه على الحلقه الاولانيه، بس انا بحاول اديكم المجمل او اجمع لكم الحلقه الاولانيه مع الحلقه اللي بنتكلم فيها النهارده عشان تتم الاستفاده كامله يعني. طيب اتكلمنا على حالة فقدان شخص عزيز. في الحالة ديت طبعا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن البكاء بالصوت العالي اللي هو العويل او الصراخ، نهانا عن اللطم، نهانا عن حاجات كتير في حالة وفاة الناس المقربين لينا، شق الهدوم. طبعا دي كلها حاجات من طقوس استدعاء الشياطين، اللطم، شق الهدوم او الملابس، الصراخ والبكاء والعويل، دي كلها طقوس بيستخدمها السحرة لعنة الله عليهم في استحضار الجن والشياطين الضالين. فانت لما بتكون في الحاله دي، حاله الصدمه النفسيه، وتبتدي تعمل الحاجات ديت اللي طبعا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عنها، وهو الغرض، وهذا هو الغرض اللي هو ان هو خايف علينا من احنا نكون يعني لقمه سائغه للقرين والشياطين، فطبعا بينهانا عن الحاجات دي. المهم الحاله ديت لما يتعرض ليها الانسان افضل شيء ليه هو طبعا القرب لله عز وجل، يعلم علم اليقين ان احنا موجودين في الدنيا ان هي الا يعني مرحله، يعني الدنيا بما فيها هي عباره عن مرحله هنمر فيها كلنا ولازم كلنا خارجين منها. المقرب لنشاط القرين وهي ارغام الاهل او ارغامك من احد المقربين ليك في حياتك على فعل شيء انت مش قادر تتقبله. واقرب مثال لحاله اللي زي ديت اللي هي الارغام او الغصب على الزواج مثلا، او الغصب مثلا على الانفصال مثلا. انسان مرتبط بزوجته في حاله انسجام والى اخره، فيجي اهله لاسباب غيره والى اخره عايزين ينفصل عن زوجته، او عايزين مثلا شخص او بنتهم تتزوج من شخص ما لاسباب ماديه والى اخره. فبيجي الانسان في الحاله ديت يبدا يفقد ثقته في نفسه، يبدا يفقد حاله قرب من ربنا سبحانه وتعالى وحالته الايمانيه. لان طبعا الايمان هو بيولد عندك ثقه بالنفس، وبيولد عندك يعني ارتباط بالله عز وجل. لما يبتدي ارغامك من شخص
او ناس مقربين ليك على حياه انت مش مستعد ليها، فبتحس ان انت الثقه دي بتبدا تهتز، تبدا يصيبك حاله خوف، يبدا يصيبك حاله قلق. في الفتره دي او في المرحله دي بتكون برضه زي الطفل الصغير او لقمه سائغه للشيطان او القرين. الحل ايه باختصار؟ ان انا احاول اوصل قدر الامكان للتفاهم، ان محدش يغصبك او يعني يضطرك ان انت تدخل في حياه او ترغم على فعل شيء انت مش مرتاح ليه. طبعا انا مش بشجع الناس او مش بقول ان الناس او كل واحد بقى يغصب على شيء ربما يكون في صالح ليك او يكون مثلا في خير ليك، ان يدعي يقول ان انا كده القرين هصيبني. لا لا خالص، انا بتكلم على ناس بالفعل حصلت لهم المشكله دي وكان الموضوع غير مناسب ليهم. السبب الثالث من الاسباب النفسيه للنشاط القرين حاله الاحباط والفشل. مثلا شخص فشل في حياته الدراسيه، شخص تعرض لفشل في حياته في عمله التجاري، شخص مثلا كان في وظيفته تعرض لاضطهاد وبعدين اضطر يسيب الشغل فيبدا يدخل في حاله من الاكتئاب، حاله من اليأس، حاله من الخوف. الحاله دي برضو بتكون انت لقمه سائغه سهله جدا لنشاط القرين. طيب الحل ان يعني هنتكلم في امثله شويه تخص التنميه البشريه او علوم الطاقه. الانسان ربنا سبحانه وتعالى خلق له عقل بيفكر بيه، وداخل العقل في حاجه اسمها العقل الباطن. طبعا هو شيء مش ملموس، لكن العقل الباطن هو يعني كنز من الكنوز اللي ربنا سبحانه وتعالى، اللي هي عباره عن السوفت وير بتاعك وبتاع الدماغ عندك وتفكيرك. شيء مش ملموس لكن هو عليه كل شيء. طيب العقل الباطن نقدر نديله تشبيه بالظبط زي قطعة الحديد الممغنطة وقطعة الحديد العادية. لو انت عقلك الباطن مليان ايمان ومليان ثقة في الله عز وجل ومليان نشاط وان انت ما تستسلمش، هتكون بالظبط عامل زي قطعة الحديد الممغنطة اللي تقدر تشيل ضعف وزنها 12 مرة. العلم بيقول كده، قطعة الحديد الممغنطة تشيل ضعف وزنها 12 مرة. طيب لو انت مش ممغنط او عقلك الباطن مش ممغنط بذكر الله وبالقرآن الكريم، هتبقى زي اي قطعة حديد، هتتحط تتعرض للهواء وللمية، هتصدي ومع الوقت ما يبقاش لها اي قيمة. يبقى اذا نرجع ان انت لما تتعرض لاحباط وتتعرض لفشل، حاول تقوي يقينك في الله وثق ان انت ربنا سبحانه وتعالى ما تعرضكش للفشل ده او ساب ان الفشل ده يحصل في الامر اللي انت فيه، سواء زواج سواء دراسه سواء عمل، الا ان هو عين لك شيء افضل. ولو جينا نشوف لكل رموز ومشاهير النجاح في العالم، هنشوف ان كانوا بدايتهم في وظيفه او في حياه ما تعرضوا لفشل ذريع مره واثنين وثلاثه، والامثله على كده كتير من اصحاب المحلات واصحاب البراندات ومن الاماكن اللي احنا بنروح نشتري منها كلنا والاماكن اللي بنروح نتسوق منها، كانوا في حياتهم تعرضوا لفشل وكانت النهايه ان هم كانوا من اكتر المشاهير في النجاح في العالم. فما تتخليش الحاله دي، اعرف ان انت في المرحله دي لما تحصل حاله الفشل، اعرف ان ربنا سبحانه وتعالى عايز لك انك انت توقف حياتك هنا، خلاص ستوب، في شيء خير ليك انت مستنيك انت ما تعرفوش تتوجه ليه. هنرجع، معلش انا دخلت شويه في حاجه تخص شويه التنميه البشريه وقوه التفكير والعقل، واقتبست بعض الافكار من بعض كتب التنميه البشريه، علشان طبعا يعني اربط ما بين العلاج النفسي، لان احنا النهارده بنتكلم في السبب النفسي، وما بين العلاج بالقران الكريم والعلاج الروحي ليها. هنيجي بقى نتكلم في نقطه مهمه جدا، وهي العلامات للمرض او السبب الثاني من نشاط القرين او السبب النفسي. اول حاجه بتظهر على الشخص اللي هو بيكون مصاب بالقرين في الحاله النفسيه، حالات الخوف باستمرار، خايف انه يقدم على المشروع الفلاني، خايف اقدم في المشروع الفلاني، خايف اقدم في الدراسه الفلانيه ممكن افشل. حاله الخوف المتملكه منك باستمرار ديت بتكون بدايه نشاط حاله القرين. خوف بيبقى خوف، حاله خوف مرضيه، في خوف طبيعي في خوف مرضي. الحاله الثانيه بتبقى حاله القلق، وهي الخوف والقلق الاثنين ما بيفترقوش عن بعض، الاثنين دايما بيكونوا مرتبطين مع بعض. الحاله الثالثه اللي هو التقلب المزاجي والاكتئاب، دخول بقى في حالات الاكتئاب. الموضوع الرابع وده نقطه مهمه جدا عشان في بعض الناس بتربط فيها ما بين نشاط القرين وما بيتحصل لهم بيفكروا ان هو مس عشاء، لكن هو بيكون للاسف هو نشاط قرين زياده عن اللزوم. حاله الهواجس الجنسيه، شخص بيسيطر عليه هواجس جنسيه بطريقه مستفزه لدرجه ان هو تستدعيه انه يترك مثلا وظيفته او يترك اي مكان هو موجود فيه عشان لتلبيه فكره معينه او هاجس معين مسيطر عليه.
طبعا دي بتكون حاله من حالات النشاط، او حاله بتكون حاله من الحالات الحرجه لنشاط القرين. وطبعا دي ما بتحصلش غير للشخص اللي بيكون بعيد تماما عن ربنا سبحانه وتعالى. فطبعا مش عايز اتطرق للموضوع ده باستفاضه قوي، لان يعني هنفرد له حلقات قادمه ان شاء الله، ونفرق ما بين النشاط الزايد للقرين وعلاماته في إثارة المعاصي وإثارتك للشهوات والهواجس الجنسية، والفرق ما بينه وما بين أن الإنسان يكون مصاب بالمس العاشق أو أي نوع من أنواع المس. المهم هندخل بقى في العلامات الجسدية. طبعا المصاب بنشاط القرين أغلب علاماته كلها بتكون علامات نفسية. إصاباته الجسدية أو العلامات الجسدية بتكون ضعيفة أو شبه معدمة، بتكون حاجات بسيطة متمثلة في حاجات بتختلف من شخص لآخر، فما نقدرش نحصرها بالذكر. لكن أي شخص بيكون شاكك في أمر زي ده لما يقارن العلامات دي متوافقة معاه وبتحصل أغلبها فيها بنسبة 70%، يقوم بخطوات العلاج اللي احنا هنذكرها دلوقتي. مبدئيا الحالة أو السبب الثاني من أسباب القرين، نشاط القرين في الحالة النفسية، بيكون في النهاية بيوصل الإنسان لحالة من الفشل، إحباط، الوسواس القهري. والوسواس القهري ليه يعني تعريفات كتيرة مش هنتطرق ليها، مش عايز ادخلكم في مواضيع نفسية، انا عايز اتكلم هنا عن العلاج. حالة العلاج الثانية او رقم الثاني لحالة العلاج القطعي لنشاط القرين الناتج عن صدمات نفسية بتكون ازاي؟ اول حاجة قبل النوم قراءة سورة الناس 100 مرة. قراءة سورة الناس 100 مرة قبل النوم، يعني انا ساعة ما ادخل للنوم هبدأ احط راسي على السرير عشان انام، معايا المسبحة بتاعتي سورة الناس 100 مرة، وحاول اركز وانا بقرأ فيها. طبعا في اول 3 ايام من قراءة سورة الناس هتبدأ تشوف بعض الاحلام او بعض الحاجات مخيفة شوية، يعني بعض الحاجات هتخوفك وتضايقك او تشوف حاجات مزعجة. استمر، شوف الحاجات المزعجة او الحاجات اللي تخوفك، هي بتكون من علامات نجاح العلاج. نمرة 2، انا خلاص يوميا لمده العلاج ده يستمر لمده اسبوع في الحالات البسيطه. اذا اتحسنت بعد اسبوع خلاص، لقيت نفسك لسه بتكمل لحد 21 يوم، سوره الناس 100 مره قبل النوم. بس لازم تحافظ على القيام بصلاه الفجر، لان هتصلي الفجر هتجيب كوب ميه زي ده كده مع كوب الميه، وبعدين هتجيب سوره ياسين، تفتح المصحف على سوره ياسين عشان تقراها وتحاول تكون قراءه بهدوء. ولكن السر هنا في استخدام سورة ياسين لعلاج الحالة دي هتكون في الطريقة اللي أنا هذكرها، وهو أمرها بسيط تماما. كوباية المية معايا، سورة ياسين قدامي، وهبتدي أقرأ وأنا حاطط السبابة اليمنى في المياه اللي أنا بقرأ فيها، وفضل لو عندك مية ورد حط فيها معلقة ورد صغيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. والقرآن الحكيم صدق الله العظيم، وتكمل لنهاية السورة. هتعمل كده 3 مرات. بس أنا عايزك وأنت بتقول ياسين تقولها لما خلاص تحس إن نفسك ما عادش فيه خلاص، تقولها لما النفس خلاص ينقطع، الصوت يجيب نهايته معاك. هتعملها كده في ال3 مرات، تبتدي ياسين في كل مرة ل3 مرات. بعد ما تخلص هتشرب نص كوب المية ونص التاني قبل النوم. هتعمل الموضوع ده زي ما وضحت لمدة 7 أيام أو لمدة 21 يوم. 7 أيام انت هتلاقي نفسك اتغيرت، هتلاقي نفسك حالتك النفسيه، حالتك المزاجيه كله اتغير، حياتك كلها فيها تغير تام، هتلاقي نظرتك للحياه تختلف، لقيت الامور لسه كمل لحد 21 يوم. وده علاج قطعي للي بيعاني من الوساوس والامراض والصدمات اللي نتجت له بناء على القرين نتيجه تعرض لصدمات نفسيه. بعد ما خلص العلاج، سواء خلصت 7 أيام او 21 يوم، في ختمه بسيطه للعلاج دي عشان تحصنك وانت نايم او تحصن مكانك من اي نشاط تاني. هتجيب برضو كوب ميه، ودي هتتعمل مره واحده بس، وتتكرر مره واحده كل شهر. كوب ميه، وبعدين هتقرا عليه الايه بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الارض الا من شاء الله ثم نفخ فيه اخرى فاذا هم قيام ينظرون. هتقرا الايه دي 70 مره على المياه، وترش بيها اركان الغرفه واركان الاماكن المعيشه اللي انت بتقعد فيها. ده هيكون التحصين النهائي للحاله الثانيه من حالات نشاط القرين. إذا عندكم أي تعليق يفضل تتركوا لنا تحت في التعليقات اللي موجودة على الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، عايزين منكم الدعم عشان نقدم لكم دايما كل الجديد. وإن أنت إزاي تقدر تعالج نفسك بنفسك، حاول تشير الفيديو ليك ولكل معارفك بحيث إن الكل ينتفع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.